بدر، بدر قوم، رح تتأخر على شغلك، قوم يلا. ما بدي، أنا تعبان وماني منيح. عن جد؟ مرتفعة حرارتك. قوم خلينا نروح على الدكتور. ما فيني حيل لشي. بس لازم تتحرك، اسمع مني، قوم يلا ساعدني شوي. يلا تعال. البس برجلك، يلا.